الكلنا شفنا اليوم عملية ال braquage اللي صارت في تونس في وضح النهار، في تونس العاصمة، في الصباح، الدنيا ضاوية، من زوز اللي يسميوهم التوانسة، وانا مانيش موافق على التسمية خاطر نحن زادة افارقة، افارقة من جنوب الصحراء ولا اللي هو ولا اللاجئين، عملوا عملية braquage المرأة حسب ما يقولوا من جنسهم بآلة حادة، بالسكينة، بالسكاكن، فكوا لها الأغراض نتاعها. الناس الكل تفرجتوا في الفيديو. فجأة سيارات كانت تمشي نقصت في السرعة، مش باش تتدخل، باش تتفرج. شبابك كانت مسكرة فجأة تحلت، مش باش تتدخل، باش تتفرج. مواطنين كانوا يمشيوا فجأة تحنطوا كي الصنب ولاو وقعدوا يتفرجوا في المشهد. الوحيد اللي تدخل هو كلب شارع. كلب شارع تدخل باش ينقذ المرأة. الكلب سيدي خويا هذا لا عنده لا دين، لا عنده لا مبادئ، لا عنده لا ضمير، لا عنده دولة تدافع عليه. بالعكس، هو تدخل في دولة ما ينجمش يرقد فيها مرتاح، ماهيش تعطي فيه في ماكلة، ماهيش تعطي فيه في شرب. الكلب هذا تدخل نصرة للحق، وقف للعنف، وقف للظلم. لهنا من نجم نقولوا كان أهلا بيك في تونس 2026، وين التليفونات مشرجية تصور وتوثق، أما الشجاعة batterie faible. قديش من لقطة شفناها سنة وهو العام مازال كي بدا، قديش من لقطة شفنا فيها التليفونات ترفعت أما الشجاعة سقطت. ليه؟ ومن بعد تسمع تعاليق، وانا عندي نقرا تعاليق يقول لك تي افارقه في بعضهم، مش مشكلتنا. التعليق هذا في حد ذاته جريمه. شوف سيدي خويا، العنف راو ما يشدش تركينه زاويه ويبقى يستنى. العنف يكبر، العنف يتغذى على اللامبالاة متاعك، السكات متاعك. العنف يدرسه ويقراه ومن بعد ينتشر ويكبر. اليوم تسكرولي، غدوة تنزف وتندم. شفت الشعوب والبلدان راهم يسقطوش فرد ضربة، راهم يسقطوا بشوية بشوية بحوادث كيف هكا. الدول والبلدان والشعوب تسقط وقت اللي المواطن يقرر أنه اللامبالاة هي أضمن من الشجاعة. أنا ما قلتلكش أصدم على عبد بالسكينة. في قاعدة رقم 1 في الدفاع عن النفس، كي تشوف إنسان حامل سكين ما عندك حتى حظوظ معاه، اهرب، أما أعمل ردة فعل، شوش، اطلب النجدة. يعني وقت اللي كلب الشارع تكون عنده شجاعة وشهامة أكثر من المواطن، لهنا ما عادش نجمو نقوموا ونحكيو علاش بلادنا أمورها ما تعجبش و ça va pas. أخي المواطن، راهو سكاتك على الظلم، على العوج، على الخطأ، على العنف، سكاتك على الحاجات هذوما مش شجاعة ورزانة وحكمة. نعرف عقليتك، عقلية اخطى راسي واضرب. سكاتك على الحاجات هذوما إذن ليهم باش يزيدوا يكثروا. وموضوع الاخرين، صحابنا اللي دخلوا تونس وباش يحتلوها، يحبوا يحتلوها، هذوما يلزمهم فيديو وحدها، على خاطر هذا اكبر challenge يستنى فينا كتوانسه في العوام الجاي. ونعرف برشا مش ماخذينه، هذا يلزموا فيديو وحده.